على صعيد المملكة في هذا الإطار وتجسيدا لقيم التضامن ما بين الوسط الحضري والوسط القروي. اللجنة فيها اللجنة المحلية كيف رأسها السيد مدير التعاون الوطني والسيد مندوب الشؤون الإسلامية ومندوب وزارة الصحة والحماية الاجتماعية ورئيس قسم الشؤون الاقتصادية والقصير، السيد ممثل المصالح الاجتماعية للقوات المسلحة الملكية وممثل الدرك الملكي. بالنسبة للوسط القروي اللجنة المحلية ترأسها مدير المدرسة وممثل السلطة المحلية وممثل وزارة الصحة والحماية الاجتماعية وإمام المسجد وممثل الدرك الملكي وممثل عن وزارة الفلاحة والصيد البحري والتنمية القروية أو المكتب الوطني للماء الصالح للشرب والكهرباء. بالنسبة للسيد العامل المحترم وفي المرافق لهم، بالنسبة للشركاء المساهمين في تمويل العملية على الصعيد الوطني هو وزارة الداخلية، وزارة الأوقاف والشؤون الإسلامية، وزارة الصحة والحماية الاجتماعية كتراقب الجانب ديال الجودة ديال المواد، التعاون الوطني كيشرف على العملية ديال التنظيم بالتنسيق مع السلطات المحلية، المديرية العامة للمصالح الاجتماعية القوات المسلحة كتساهم حتى هي في التنظيم، الشركة الوطنية للنقل واللوجيستيك كتساهم في النقل، والمكتب الوطني للسلامة الصحية للمنتجات الغذائية كيساهم في المراقبة ديال المواد، إضافة إلى المكتب الوطني للسكك الحديدية يساهموا في عملية نقل المواد إلى الجهات المعنية. بالنسبة للسيد العامل للمستفيدين عندنا 8955 أسرة اللي كتستافد من هذه العملية، أسرة معوزة بطبيعة الحال، فيها أشخاص في وضعيات إعاقة، فيها كبار السن الذين لا مورد عائلي لهم ولا مورد اقتصادي، بالإضافة إلى فئات اجتماعية هشة. تتوزع العملية ما بين بشوية الفقير الصالح عندهم 599 حصة يعني 599 أسرة، بشوية سوق السبت 598 أسرة، بشوية ولاد عياد 598 أسرة، يعني المجال الحضري 1795 أسرة تستفيد من هذه العملية. بالنسبة للوسط القروي السيد العامل الوطني المرافق لكم، الوسط القروي عندنا 10 القيادات على الموزع على صعيد الإقليم. عندنا قيادة بني عمير الشرقية 888 حصة يعني 888 أسرة، قيادة بني وكيل 1193 أسرة، قيادة البرادية 754 أسرة، قيادة بني عمير 746 أسرة، قيادة ولاد زمان 585 أسرة، قيادة سيدي عيسى 608 أسرة، قيادة بني موسى 636 أسرة، قيادة دار ولد زيدوح 596 أسرة، قيادة ولاد ناصر 558 أسرة، قيادة حد بو موسى 596، أي ما مجمعوا 7160 أسرة بالعالم القروي. لكن الميز بأن سيدنا يعني يهتم بهذه الفئات الهشة خاصة في العالم القروي وكذلك في وسط الحضارة. ومكونات المواد عندنا 10 كيلوغرام من الدقيق، 6 لترات من الحليب، 5 كيلوغرام من الأرز، 5 لترات من زيت المائدة، 4 كيلوغرام من السكر، 1 كيلوغرام من العدس، كيلوغرام من العجائن يعني لي سباكيتي، 2 علب من مركز الطماطم حجم 800 غرام و850 غرام من الشاي. هذه العملية السيد العامل كتشرف عليها كما سبق الإشارة إلى ذلك اللجنة المحلية وبالوسط القروي اللجنة اللي في العالم القروي، كذلك إلى عدة متدخلين منهم الإنعاش الوطني وكذلك جماعات اللي كيساهموا بالنقل وكيساهموا في إنجاح العملية. هذه عينة السيد العامل المحترم، عينة من المواد التي سيتسلمها أيديكم المستفيدين والمستفيدات. إلى مثل اللجنة كتشرف على
تصور تصور. يلا سير معاه سير معاه انت بلاصتو سير معاه شي وسيله باش نوصلوا للخلف حاجه شي واحد يتعاون معاه أسامة ايش الوجود بهدير ايوا وقفت تما تصور بروفيسيونيل.